السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مع هاد البرد؟ كي بقيتو مع هاد الجو البنات؟ ياك بخير بعدا؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد. البنات، غنشارك معكم واحد الطاجين ديال اللحم باللوبيا خضراء، حيت ما شاركتوش معكم. راني تنقول لكم البنات، ديما انا معكم، ديما نشارك معكم اللي قسم الله. غادي نشاركو معكم وغتشوفوا كلشي على عينكم البنات. المهم، بسم الله، عندنا اللحيمه هنايا، نتوما كما تشوفوها. اللوبيا تندير معاها مطيشه مقطعه، ما تنحكهاش، تنديرها هكا مقطعه، واحد مطيشه كبيره. عندي هنايا واحد البصله مقطعه، ما شلطتهاش مع اللحم، تا خصها تجي بحال هكايا. عندنا هنايا الربيع مع كما تشوفوا، الربيع مع الثومه مدقوقين. عندي هنايا اللوبيا خضراء، كما تتشوفوا كي دايره، راني منقياها مصاوباها هي هذه. انا نزيد نوضح لكم باش تشوفوها، تتجي بنينه، تتجي مزيانه الا درتو معاها هاد المطيشه هذه، هي تتبغي هاد المطيشه هكا. بسم الله، دابا انا غنصب معكم ان شاء الله باذن الله. تنديرها باللحيمه كما تتشوفوها. بسم الله، بسم الله. بسم الله. دابا ترميو البنات هاد البصيله. بسم الله، تندير كلشي في المصيب، ما كنديرش شي حاجة غير هكايا. تنديرو داك الربيع البنات. بسم الله، تنديرو داك مطيشه مقطعه. المهم، هاد النصيب ديال اللوبيا راه تندير كلشي تنديرو خطره. ندير معكم نص معلقه ديال الملحة، تندير معكم سكينجبير، معلقه صغيرة ديال سكينجبير، تندير معكم معلقه ديال البزار صغيرة، معلقه صغيرة صغيرة، معلقه ديال الخرقوم. هاد النصيب هذا تيبغي الشاونيه، حيت اللوبيا تتبغي الشاونيه، غير واحد نص معلقه شاونيه. صافي البنات، ندير شوية ديال القزبر حبوب مدقوق، واحد نص معلقه حتى هويا، تيجي حتى هو تيعطي هذيك البنه ديالو مزيانه. ندير واحد نص كاس الماء البنات، نديرو شوية ديال الزعفران تعطي اللون، غير واحد شوية، ما تقويوش منه بزاف، واحد شوية. تندير واحد كاس الماء، واحد كويس الماء باش نصاوبوا هذيك العطريه، داك المقادير ديال العطريه باللحيمه، تشرب اللحيمه. صافي البنات، نخليوها شوية هكا تشرب ديك العطريه ديالها، داك المقادير كاع ديال هاد اللحيمه، غير واحد شوية تتخليوها، وديك الساعات بين ما تشرب ديك المليحه ديالها وديك العطريه ديالها، وتتوليو ان شاء الله تردوها على البوطه، عاوتاني تقليوها مزيان. فاش تقليوها مزيان عاد تمرقوها البنات، عاد تنزيدو نمرقوها، ولكن حتى تتقلى مزيان. ملي تنقليوها عاد ترميو داك كاس ديال الزيت. عندكم الزيت البلدية تديروا نص من هنا ونص من هنا، ما عندكمش غير تديروا غير كاس ديال الزيت. صافي البنات، وتنسدوا عليها تطيب. عاد ديك الساعة تنديروا ديك اللوبيا ديالنا. بغيتو تزيدوا معاها شي بطاطا تزيدوهم، ما بغيتوش ديروا غير اللوبيا هكاك تديروا غير هكاك. صافي، هذا هو المقادير البنات، وغادي نكمل معكم ان شاء الله. منين نقليها ونصاوبوها نرمي اللوبيا راه غادي نوريكم المريقه ديالنا البنات. كما تتشوفوا انا قليتها مزيان، قليتها مزيان، ودرت هاد الكاس الزيت، هو هذا اللي درت. خويت الزيت ما وريتها لكمش. دابا البنات انا غادي نمرقها قدامكم وانتم تتشوفوا. صافي، هي التمريقه ديالها البنات. صافي، ملي تطيب ديك اللحيمه عاد ترميو ديك اللوبيا. صافي، هانتوما البنات انا نوريكم دابا التمريقه، وريتكم القليان ديال اللحم. صافي وتنولي ان شاء الله معكم باش ما تبقاش هاد راسها. هما الا حيدتوها قبل تتلوى تتجي خايبة. بسم الله. نتوما تتشوفوا البنات ها المريقه ديالها هي هذه رميتكم. تنزيدوا معها واحد البطاطات، اللي بغى البطاطا تيديرها، اللي بغى اللوبيا يديرها غير هكاك راه تيديرها غير هكاك. بسم الله. صافي تديروا هذيك البطاطا من الفوق، حيت راكم عارفين الدراري دابا تيبغيو البطاطا، راه ولاد اليوم تيمشيو غير بالبطاطا البنات، تيبغيو البطاطا. المهم حنا درنا واحد 3 د البطاطات قطعناهم، غندير عليها باش ما تجيناش باسله، تندير شوية د الملحة غير من الفوق، غير شوية د الملحة باش ما تجيش هذيك الخضيره باسله. تنزيدو ديما البنات الخضيره تترميو عليها شوية د الملحة وترميو عليها شوية د البزار غير باش ما تجيناش باسله. صافي كما تتشوفوا البنات ها المريقه ديالنا دابا غادي نسد عليها وطيب ان شاء الله، وغادي نرجع معكم. انا رجعت معكم، ها هي اللحيمه ديالنا باللوبيا خاطره بلا ما نقول لكم، انتم شوفوا المريقه ديالها كي جات خاطره. المهم تبعوا هذيك الطريقة النصيب اللي عطيتكم، وراها تتجي زوينة داخل المغرب خارج المغرب الحمد لله. نتوما تتشوفوا، نتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد الاكلة هذه اللوبيا. وتندير معاها البطاطا، راه قلت لكم اللي بغى يدير البطاطا يديرها، اللي بغى يدير اللوبيا بوحدها راه تيديرها تتجي زوينة. ايوا المهم البنات هذه هي الطريقة ديال هاد المرقه ديال اللوبيا، وبصحتكم وراحتكم. يلا نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.